ترند كيكة أحمد أو كيكة الهبة اللي كتجي أكثر من رائعة على طريقتي. تبعوا الفيديو للأخير. غادي نحتاجو هنايا بيضة، 5 المعالق ديال سكر سنيدة، غادي نزيدو معاها 5 المعالق ديال الزيت، 5 المعالق ديال الحليب، 2 ساشيات ديال الخميره، 2 ساشيات ديال الكاكاو، 5 المعالق ديال الدقيق. الخليط خصو يكون معايا خفيف، ما قاصحش بزاف باش تجينا الكيكه ديالنا رطبه. غادي نكبوها في ال moule وندخلوها طيب في الفران. بالنسبة لطبقه الكريمة غادي نستعمل فيها انا هنا كريمة الخفق ديال اولا، كدير غير 5 دراهم، استعملت انا فقط 2 باكيات، طلعتهم مزيان. من بعد غادي نضيف لهم اي ياغورت متوفر وصلصه الكراميل. صافي هنا من بعد ما طلعت لي غادي نخليها جانبا. الكيكه من بعد ما خرجت من الفران سقيتها بالحليب بارد مع الشوكولات، زدت عليها الطبقة ديال الكريمة وزدت عليها طبقه ديال صوص ديال الكراميل، خليتهم حتى بردوا مزيان. من بعد خديت شوكولاتة بالحليب ذوبتها مع شوية ديال الحليب ودرتها كطبقه اخيرة. وهنايا الطبقة ديال ال corn flakes اللي كتجي مقرمشه، درت ليها هكا شوية ديال الصوص ديال الشوكولات مع الكاكاو وزدتها من الفوق، كتعطي واحد التقرميشه زوينة بزاف لهاد الكيكه.